وشنو الرد ديالك على ما علق عليك في موقع برلمان.com؟ بخصوص؟ خصوصا انك يعني كتخدم الاجندة ديال الجزائر ضد المغرب. البرلمان كتقول اي حاجه، واش واحد تيدي على هذوك؟ حيت قال لك في سميتو في الجمعية ولا علاش ما المهم في الجمعية المغربية لحقوق الانسان. علاش ما نمشيوش للقضاء؟ في الادبيات ديالها تستخدم لفظ الشعب الصحراوي. طبعا لان احنا داخل الجمعية موقفنا واضحا، الجمعية موقفها من قضية الصحراء واضح. من ما هو موقفكم؟ مثلا في المؤتمر الخامس كان الموقف ديال الجمعية هو مع تقرير المصير. من بعد ذلك فاش بدا التفاوض بين الحكومة المغربية والدولة المغربية والجبهه، اصبح موقفنا هو حل تفاوضي يرضي جميع الاطراف ويجنب المنطقة الحرب. في اطار الحكم الذاتي. لا، كلام خطير خطير. ماشي خطير، هذا هو الموقف ديال الجمعية. الا كان في اطار الحكم الذاتي علاش الدولة كتفاوض؟ علاش تلاقاو 3 المرات في جنيف؟ التفاوض يعني ان هناك نقاش، ليس هناك امر محسوم. حنا فاش نقولوا حل تفاوضي يرضي جميع الاطراف، ماشي يرضي طرفا واحدا ضد الاخر. شنو هو انت في نظرك الحل؟ خصهم يوصلوا ليه في التفاوض. شنو غادي يعطيو؟ حنا ما كنتفاوضوا سميت حتى واحد. حنا موقفنا هو موقف الامم المتحدة. لكن كموقف شخصي انا تنقول لك، انا موقفي كعزيز غالي تنقول لك موقفي هل تعتقد ان الصحراء الآن مغربية ام لا؟ الان لا يمكن فصل بين موقفي وموقف الجمعية. انا اتبنى موقف الجمعية. لا، ولكن عزيز غالي في الجمعية ماشي هو عزيز غالي انا كذلك كشخص. حيت قلتي موقف الجمعية هو مع موقف الامم المتحدة. طبعا، وانا الامم المتحدة تدعم خطه الحكم الذاتي. لا، الا كانت تدعم الحكم الذاتي علاش كاين التفاوض؟ كره سهلة الفيلم، كره سهلة. كتقول انه خاص يكون الاستفتاء، خاص يكون حل اي شيء اسفر عنه التفاوض يرضي جميع الاطراف يلزمنا او نحترمه. ما كتدعمش في هذه المسالة الاجندة ديال الجزائر ضد المغرب؟ الاجندة ديال ولا كتدعم الاطروحه ديال الانفصاليين؟ لا، تنقول لك انا كندعم الموقف الامم، لان هذا هو المرجعية الحقوقية عندنا. الجمعية تنقولوا المرجعية الحقوقية ديالنا هي المرجعية الاممية. اذا هذه المرجعية الاممية الان تتحدث حول التفاوض، اذا خليهم يمشيو يتفاوضوا. نهار يلقاو الحل اللي كيرضي جميع الاطراف حنا غادي نصفقوا لهم. ولكن الولايات المتحدة الامريكية تعترف مغربية الصحراء، تعترف بان الصحراء مغربية. فرنسا مؤخرا تدعم السيادة المغربية على الصحراء. روسيا اش كتقول؟ الطاليان اش كتقول؟ ياك هادو هما الدول الخمس ديالنا. اذا باقي ما كاينش حل. لكن فرنسا والولايات المتحدة الامريكية تنقول لك انا حتى الولايات المتحدة، فرنسا اللي عندها اصلا ملفات، حتى الولايات المتحدة اللي عارفه هذيك الارض ديالنا، حتى الولايات المتحدة الامريكية موقفها راه ماشي محسوم. لان من بعد التصريح ديال ترامب في احدى الندوات الصحفية اللي كانوا سولوه قال لهم انا هضرت على الحكم الذاتي بشكل مطلق، ولكن ما عنديش les détails ديال الحكم الذاتي اللي يمكن يطبق في ذيك المنطقة. واش المغرب قابل ان الصحراء تكون بحال كاتالونيا اللي هي عندها حكم ذاتي؟ وكيف اطار اللامركزيه الجهوية؟ شوف دابا كاين فرق، غير فاش نحطوا شي حاجة تكون واضحة. حنا حتى الان موقف الجمعية هو موقف الامم المتحدة الدائمة للتفاوض. نهار يتسالى التفاوض ويتحسم بحل يرضي الاطراف راه يرضي جميع الاطراف. طيب سي عزيز، شكرا جزيلا. شكرا.